السلام عليكم. هذا واحد l'installation ديال deux platines، platine الاولى، platine الثانيه، ليتوس RVC 01 BPT، وعندنا واحد l'alimentation VA 01 اللي فيه الباب الاول، الباب الثاني، الباب الثالث، ثلاثة البيبان. وعندنا واحد ال moniteur اللي هو اغاتا X1 deux fils PP حتى شي حاجه. هاد PP غتجي من P out، وهاد P1 غتمشي تبازل الكاميرا الاولى، P2 تمشي الكاميرا الثانيه، و plus ou moins غادي تمشي plus ou moins، غتمشي plus ou moins. اول حاجة نحيدو هاد ال switch، نوريكم على هاد ال cavalier. تيبقاو يكلينيطيو بحال. نمشيو ل platine numéro 1، نوريكم عليها باش يزكى هذاك الضو الازرق. نمشيو ل platine numéro 2، نوريكم عليها باش يزكى هذاك الضو الازرق. ونمشيو لهاد ال platine الاولى، جوج نقيطات والساروت. نشعلو التلفازي ديالو، نصيفطو لها message، نجاوبو بال message automatiquement التلفازة ديالنا كتبعها. نخرجو من ال programme، نمشيو التلفازة الأولى، الكاميرا الأولى، نمشيو الكاميرا الثانية، ونجيبو الصورة. الكاميرا الأولى رقم 1، ونمشيو عاوتاني الكاميرا الثانية هي رقم 2. الكاميرا الثانية هي هادي، الكاميرا الأولى، الكاميرا الأولى، الكاميرا الثانية. ولا عندنا جوج ديال البيبان. Programmation très simple، facile utiliser. الله يعاونكم، الله يوفقكم، الله يجيب التيسير.